يعني هذا الرائد الفضاء الاماراتي هذا، فهمني، ما لقى معناتها ما يقول وما لقى ما يعمل. اول حاجة قال لك شو يحكي، قال لك لا يمكنك المرور فوق المغرب من دون تبارك روعة هذا البلد، بلد أول وأقدم جامعة في العالم، جامعة القرويين، الجمال حاضر باهي معاكم انه المغرب جميل والمغاربة جميلين وكل. مش هذا موضوعنا، موضوعنا انه معناتها تكون رائد فضاء، سافرت بفلوسك، فهمني، شريت صاروخ ولا دفعت روسيا ولا دفعت لامريكا طلعوك، شفت الكروية متاع كروية الارض، هذايا حاجة. وانك تكون جاهل في التاريخ هذه حاجة اخرى. اول حاجة، او اقدم جامعة في المغرب هي جامعة القيروان، هذه اقدم جامعة في العالم. ايه هذه حاجة ما ينكرها حد، هذه ما معناتها ما ينكرها حد. ايه نجمو نحن نمشي بكل بساطة. من أسس جامعة القرويين في المغرب هي التونسية فاطمة الفهري، فاطمة بنت محمد الفهري، born في القيروان، تولدت في القيروان وماتت في المغرب وقتها بعد organization founded، معناتها شنو انجازاتها، بنات ال mosque وال université نتاع القيروان. هذه محمد بن فاطمة الفهرية هي اللي أسست. نجم نمشي نشوفو نشوفو بالعربي، فهمني، التاريخ والجامعة. اعتقد الكثير من المؤرخين أن مسجد القرويين أصبح جامعة بداية من 700 من 877، اللي جامعة القيروان مبنية عام 1737، معناها قبلكم ب80 عام، فهمني. به حسب موسوعة جيغينز زاد، فهمني، وذلك بفضل دروس العلم التي كانت تنظم في حرمه وكذا كذا كذا كذا. به هذه تونسية، امرأة تونسية، فهمني، هاي هي امرأة قانونية مسلمة لقبت بأم البنين، تعود وسيلة ذرية عقبة ابن نافع. عقبة ابن نافع هذايا هو اللي فتح أصلا، اللي فتح، اللي وقتها تعدى، ما هو من تونسي، تعدى من الجزائر، ما كانتش موجودة لا جزائر لا مغرب لا حتى شيء، معناتها تعدى وخذا معاها قبائل من البربر، فهمني، وتعدى فتح الاندلس وتعدى معناتها من بعد لفرنسا، وكان ما وقفوش نعرفوا القصة كيفاش، معناتها إذا كان ما وقفوش الخليفة المسلم راهو تعدى معناتها احتل حتى روسيا احتل. معناتها تونس لازم تعرفوا انه تونس دولة قديمة برشا، قديمة قديمة، معناها دولة قديمة وعندها تاريخ كبير. صحيح توا تتعدى بمشاكل كبيرة وتتعدى بكوارث، معناها خاطر اللي يحكموا فيها ما والشعب الحالي معناها ناقص وعي نظرا لبرشا عوامل، معناتها الدكتاتورية وكذا. اما يقعد شعب حر على الاقل، على الاقل تنجم تتكلم، تنجم كذا، فهمني، كي تبدا في commentaire تنجم تسب الرئيس، تنجم تقول، تنجم معناتها تنقد، ما يكبر في عينك حد. تلقاك شدليل نهار تدخل commentaire نتاع سعوديين ولا خليجيين، نهار كل عاش الملك، عاش معناتها الواحد، فهمني. نحنا كي ندخلوا نلقاوكم تكتبوا كيكا نفهموكم علاش تحكيوا كيكا، معناتها خاطر عشنا في قبل في الديكتاتورية، نعرفوا اللي باش يتكلم فيكم، اللي باش يقول حاجة ما تعجبش الملك راسه باش يطير، فهمت؟ معناها نحنا فاهمينكم، نحنا عبارة فايتينكم، معناتها حضاريا فايتينكم برشا، معناها فايتينكم بالقدا، نغزروا لكم من فوق جبل. معناها صحيح خليج ولا غيره نجم تكونوا عندكم الفلوس، نجم تكونوا كذا، لكن ما كمش احرار، تنجمش تنقد، فهمني، عاد حتى كي تنقد تنقد في اطار كيفك كيف المغربي، كيفك كيف معناتها برشا الدول العربيه. نحن كنا كيفكم زاد. في عهد بن علي وبورقيبه، ما الحمد لله توا خرجنا ونعرفوا اللغة هذيك، نعرفوها، نعرفوا علاش كي واحد ديما يتكلم حاشا سيدي كذا يبوس له في يده يتذلل، فهمتني، يتذلل لخاطر ماهيش بلاده، ماهيش بلاده، فهمتني. الحمد لله نحن عملنا ثورة، عندنا حرية، الحرية تنجم تعمل، تنجم بعد تبني منها كل شيء، تنجم تبني منها كل شيء. تونس عندها تاريخ كبير، عندنا مدن باسم تونس، عندنا مدن باسم تونس في البرتغال، عندنا مدينة اسمها تونس، وعندنا مدينة اسمها باجة، عندنا مدينة باجة اللي في تونس وأسسوها توانسة، فهمني، وبيناتهم توأمة حاليا. الحكومة البرتغالية والحكومة التونسية عملوا توأمة في زوز مدن هذي. عندنا مدينة اسمها تونس في تركيا، مدينة تلقى فيها العلم التونسي، ما فيهاش حتى علم تركي ما تلقاهوش، تلقى علم التونسي وعيشة تونسية وناس توانسة مشاو حاربوا مع الخلافة المسلمة اللي انتوما وقتها تتآمروا ضد المسلمين، نحن وقتها نمشيو نحاربوا بالدم، فهمتني. باه وقتها جازتنا كافئتنا الدولة العثمانية وعطتنا مدينة كاملة في تركيا باسمنا. عانا مدينة اسمها تونس في وسط مصر، فهمني. معنا برشا مدن في العالم أسسوهم توانسة، وكل تحكي مع برتغالي ولا اسباني ولا تركي تقول له راه فما تونس يفرح كذا، انت اخ معناتها نفس اللغة ونفس الاصل وكذاك. نقول لك معناها مراة تونسية بنات، علاش الحقد والجحود معناتها عندكم عقدة ولا مش فاهم شنو هي الحكاية نتاعكم؟ عندكم عقدة ولا عندكم عقدة نتاع تكبر ولا عقدة مش فاهمها، فهمت؟ امشي اقرا تاريخ، شوف، حل كتاب، فهمت؟ حل كتاب واقرا، كبر مخك معناها، فهمت؟ وتونس راهو اول من ساق نساء، ساقوا طيارات التوانسة اللي هي هذه فاطمة بو محمد الفهريه، نجم تكون اول امراة بنات جامعه في العالم تونسيه، فهمتني؟ عندنا اول امرأة، اول طبيبه في العالم العربي، عندنا اول دستور في العالم العربي، عندنا اقدم علم في العالم العربي، عندنا كل شيء عندنا، معناتها عندنا منه، معناتها فايتين برشا دول. مش معناها نحن خير منكم، هذاك التاريخ، هذاك التاريخ، تاريخ لازم نحترموه الناس الكل، ولازم تحترموا الكبارات متاع التاريخ. وشكرا، السلام عليكم.